بشار الأسد هلا ما عنده هم بسوريا إلا أيمن فارس. إذا أنت زلمة تعال تعال، أنت ما تبعت لي كليبك آلية، وإذا قدرت أنت وياهن إنك تاخذني ما تقصر. بعدين بدل ما تجي تتمرجل على واحد ما يكتب كلام عادي، روح تمرجل على إسرائيل اللي مدقك كل يوم، ومرتك يلي ما خلت الساحل أباديته إبادة، جوعت العالم بالساحل ما تفقرين قصدا. أنا ما كنت ولا هي أول مرة بنزل مقطع فيديو، بس هي أنا عم قل لك إياها بشكل مباشر. بلت البحر وماني سائل لا عنك ولا عن أكبر واحد بياكل بيشرب على الكرة الأرضية. وخلي كل شيء عندك أجهزة أمنية بأفرعها بمئات الألوف، طبعا هن لحماية الكرسي تبعك الضعيف الهشي يعني. بس إذا قدروا ياخذوني عيش ما يقصروا. وهي أنا عم قلك، عم بتحداك تحدي. أنت شاطر بتطلع بتحكي لي مرتبات ومرتبات وعم تاكل مرتبات، شو عملت للشعب أنت؟ أحد فقر الشعب غيرك أنت ومرتك؟ أنت ومرتك اللي فقرتوا الشعب. أموالكن أنا بعرف شو أموالكن ببلاد برا، مئات المليارات، ليك ويكيليكس موجود فيها كل شيء. عم تشيلوا هالمال وتهربوا لبرا كلها. مساعدات مرتك اجت من دول الخليج مشان زلزال من العالم كلها، انباعت للتجار الكبار المافيا وانطمرت وانكبت، ولا أسرة شهيد أخذت شيء. هالشهداء اللي بعتي وقبضت حقين، روح اعطيهم ربطة خبز. احرمتي هلا معوني ما عم تعطيني، صار لي سنة ما اخذوا بليرة معوني. فهي انا عم برجع وبقول لك مرة ومليون وتنتين والف، انا بتحداك، انا متحداك وانا ضدك وضد مرتك، واللي بدك اياه سويه.